السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله بفيورانو سيرفيس سنتر. طبعا قناة اليوتيوب اللي مسوينا حتكون الفترة الأولية فترة تجريبية، ححاول نزل عليها بعض الفيديوهات، حشوف ردة الفعل. بإمكانكم تتابعونا على حساباتنا على الانستغرام والسناب شات، حنزلهم بالقناة إن شاء الله. طبعا في شخص ثاني اللي بيدير القناة، أنا الشخص المسؤول عن الورشة، اسمي علاء. طبعا بإمكانكم كمان التواصل معي دايركت، حاترك أرقام التليفونات. أي استفسار تحتاجوه، أي مشاكل بتحبوا تستفسروا عنها، بكون أنا بالخدمة وحاضر لأي استفسار. طبعا مثل ما تكلمت برجع بعيد، القناة حتكون فترة تجريبية، حشوف يعني التطوير اللي حنشتغله على القناة، وإن شاء الله القناة حتعجبكم وحتستفيدوا منها كثير. حاليا حاتكلم عن سيارة البنتلي. عندنا سيارة البنتلي جي تي I think 2014 or 15 2014 أو 15 على ما أظن. السيارة فيها اويل ليك، كومبلين على الاويل ليك. طبعا هاي السيارة اجتنا السيارة فيها كومبلين